السلام عليكم، اهلا وسهلا الاخوان. كما كتشوفوا معنا اليوم عاوتاني ان شاء الله جيناكم بهذا الفيديو على هاد الارض الفلاحية اللي كتشوفوا معنا، هي هذه اللي المساحة ديالها يعني هكتار الارض 7500 متر، 7500 متر. كما كتشوفوا معنا راه كما كيبانوا لكم يعني الطوموبيلات اللي هي يعني قريبه للطريق الرئيسية رقم 6، يعني اللي غادا اللي كتدي يعني المتواجدة بين فاس ومكناس. بالنسبة للارض هي هذه كما كتشوفوها، هي مسيجه، الباب ديالها هي هذه كما كتشوفوا معنا اخوتي. هنا غادي نوريكم كل شيء. شوفوا، ها هي الارض، هي هذه، هي الارض، الباب ديالها هي هذه. عندها ثلاثة الفرصات، عندها يعني على هاد الطوال الطريق من هنا، وعندها الطريق من هذا الاتجاه هذا كامل كما كتشوفوا، جات على ثلاثة ديال الاتجاهات، وعندها الطريق من الجهة الاخرى. ها انتم اخوتي راه حدها يعني فيلا نيت من فيها، ها هي كما كتشوفوا راه قريبه للطريق الرئيسية رقم 6 قريبه، وعندها ثلاثة الفرصادات كما كتشوفوا الخوت، يعني عندها ثلاثة ديال الفرصادات. انا غادي نمشي معكم وتشوفوا. بالنسبة للتربه، فالتربه راه صالحه للزراعة. ها التربة ديالها خوت، ها التراب تبارك الله، تربه صالحه للزراعة وصالحه للاشجار. ها انتم الجيران ديالهم كما كتشوفوا معنا تبارك الله، يعني راه عندهم الشجر وكل شيء وارض فلاحية. بالنسبة للمنطقة اخوتي فراه كتواجد في المنطقة ديال المهيا. ها انتم الاخوان هو كلشي قدامكم. بالنسبة للسياج ديالها هو هذا، السياج ديالها هو هذا، الوريقات ديالها titre foncier المكاتبة عند ال notaire. يعني بالنسبة للثمن ديالها الاخوان، يعني الثمن ديال هاد البقعة الارضية كذلك غادي نقول لكم الثمن ديالها. الموقع راني قلت لكم الموقع، دابا بغيت نوريكم غير يعني تشوفوها كاملة. ها انتم ها هي كما كتشوفوا معنا، المساحة ديالها 7500 متر، يعني هكتار الارض. ها انتم الخوت كلشي هو قدامكم. انا وصلت للطرف باش تشوفوا، يعني عندها ثلاثة الفرصادات جاية على ثلاثة ديال الطريق من ومن، وانا غنوريكم راه فيما كتشوفوا راهم السيارات كيدوزوا، يعني ديك الطريق الرئيسية رقم 6 قريبه للطريق. ها انتم الا شفتوا معنا. ها انتم الاخوان، ها هي الجهة الاخرى هي هذه كما كتشوفوا معنا، هذه الطريق الاخرى، ها ال grillage كما كتشوفوا، وهذه الطريق. يعني عندها ثلاثة ديال الطرقات، عندها الطريق من هذه الجهة، وعندها طريق من الجهة الاخرى، وجاية على هاد الطوال هذه الطريق، يعني ثلاثة الفرصادات كما كتشوفوا. خلاص ال chantier يعني ها فين بعيد عليها ال chantier راه كما كتشوفوا، ها هو كلشي قدامكم. راه الطريق الرئيسية رقم 6 اللي كدي بين فاس ومكناس راه هي هذه كما كتشوفوا معنا، يعني راه قريبه للطريق. وخلاص طرقان تبارك الله، يعني مما كل الطرق تؤدي الى هذه ال ferme، يعني الطريق على ثلاثة ديال الاتجاهات. المسافة هي هذه كما كتشوفوا، ارض مواطيه تبارك الله صالحه للناس اللي باغيين يبنيو فيها، ولا الناس اللي باغيين يزرعوا يعني الشجار ولا يفلحوا فيها. وهادشي اللي كان اخوتي بالنسبة لهاد الارض. بالنسبة للثمن ديالها، فالثمن ديالها 80 مليون، 80 مليون. هذه راه معطيه فيها، عاطين فيها يعني عاطين فيها شي ناس 75 مليون، وصاحب هاد الضيعة كيطلب 80 مليون. المهم الاخوان كما سمعتوا معنا راه عاطين فيها 75 مليون، ومولاها ما بغاش يبيع، طالب 80 مليون. ما هادشي اللي كاين. كنشاركوا معكم هاد الفيديوهات، بقات بزاف ديال المتتبعين كيسولوني تيقولوا لي الا كانوا شي اراضي صور وحطنا نشوفوا لعل وعسى يعني شي واحد يقضي الغرض. المهم الاخوان نتمنى هذا الفيديو يكون في المتناول، واللي بغى شي معلومات اكثر فمرحبا والف مرحبا، واللي شاري معقول يتواصل معنا ومرحبا به. هادشي اللي كاين، بلاصة يعني بقعة تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة للناس اللي بغاين يعني اللي عندهم الغرض وشارين معقول يتواصلوا معنا، ومرحبا بالجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.